عسلامة، مرحبا بكم في épisode جديد من Cool Time. Déjà اول حاجه، كان ما كنتش فاهمين شنو نعملوا هوني نحن، شنو هي البلاصة هذيا وعلاش فما écran ورايا، فما فيديو تنجموا تفرجوا فيها نحط لكم هوني، donc تفهموا بها كل شيء. Donc اليوم ماناش وحدنا، عندنا invité spécial على الاخر. تنجم تدخل بشعرك كان تحب. نعطيكم indice، indice صغير. Voilà, c'est bon, c'est bon, et on applaudit, on applaudit عمر ترابلسي. عمر، عندك 5 secondes باش تقدم فيهم روحك، vas-y. خنفوس عمر، la majorité يعرفوه اللي هو chanteur du groupe خنافس، طيحون بالخنفوس بالخنفوس en fait. تعمل فازات اخرين à part؟ توا dernièrement je fais du love coaching, des vidéos spéciales. Justement، طيارة على الاخر. اما برجولية انا عرفتك اللي مرتي chaque fois تفرج، تجي تدخل لي البيت تقول لي مالك، باش نسالك trois questions، جاوبني فيسع. اول مرة نرى autant de nuggets في حياتي، ظهر لي هذوما اكثر من لقيتهم في حياتي كلها. صح عليكم. Spontané. اي مش مشكل. Fan fan. عسلامة. قلت اليوم نصيبت. راني تو قبل ما تاكل ولا شي تطيح تعديل خاطر من بعد. مش معقول برجولية عمر. تحب batteur معاك، c'est bon. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. M'en apprend ce temps-là. هاي يا ولادي، راني جعت، يهديكم. Donc كل واحد عندنا سبع باكوات. باهي. انت généralement عمر تاكل برشا؟ لا. Non؟ لا لا لا، ما باش نحاول ناكل برشا. جوك يقول ناجتس لك ولا إيه؟ يقول لك يعدي الفاز، لا لا، تعدي. C'est parti. 3 go. Top. اسمعني، راهو ال vitesse on s'en fout، معناها كل في عقلك باش نحسبوا بالباكو de toute façon، معناها كملوا الباكو. معلم، واو. ما تنجمش تاكل بحذاك. شايف، كل بشوية مو. انا بفهم فيك، تعمل باكو، تعمل combo، combo بين برشا. اه، combo في الفم سيف معناها. بس Je préfère. احنا مش نجاوب بجوج بعد نعمل كده باكو، c'est bon. برجولية بنينة. Oui. كي نحطوا défi de côté، معناها sincère معناها. صحيح، justement. معناها ماشي sincère الحكاية، ماهيش pour l'instant حتى واحد ما كمل باكو. لا، كمل. لا لا لا. حطه قدامك possible. انا راني اسرع منك. انا نكتب بشويه، راهو ال vitesse راهو ماهيش داخله في اللعب. اعطينا في الاخر قداش من باكو كملت، معناها نجم نكمل غدوه معناها. باهي، فص الصوص تنجح. بس تنجح خاطر الماكلة تولي تزلق. هي تولي ما تاكلها plus vite، اما نشبع اكثر خاطر Ça prend de l'espace في كرشك. Oui. كليت البارح ولا ايه؟ اسالني عملية ولقيت ولا ايه؟ C'est bon. لا، ما زلت الكعبة الاخرانية نتاع الباكو. باهي، je vais essayer déjà d'attaquer le deuxième. والله تقول باش ناخذ قرض. قلت مش باش يصير، باش نكمل وندور على باكواتهم هما. رجعت لا. Bon. طيب، تزرب برشا برجولية. كل شيء برشا، مش يزرب برشا كل. الرجال نتاعي préhistorique، انا من ال préhistoire. Des cavernes. كاو في الصباح petit déj يعمل tyrannosaure rex. ربع نمر. اسمع، راهو c'est واحد ما تجيش. وفات عندي واحد ياكل معايا راهو، وخاطر انا في بدني عندنا زوج يعيشوا كريم دم، فهمت؟ ما احناش. وزدتوا في الثاني، مات في الاولى. مازلت في الاولى، عم تشوف. بالنسبة للوكاله عندنا زاده ال combo نتاع اربعه، voilà. Bon، انا بديت نعرق، ما باش نكون sincère autant que nuggets بديت. انا ما نكذبش عليكم، بديت نجوع. كان عندكم شكون نجمه بدي، مرحبا بيك. فما طفله ريت في les commentaires. هيك الطفلة بتاع les réseaux sociaux هذيك اللي يبعثوها له. الجابونيك اللي تاكل. لا، هذيك اللي تاكل قرنيط وكل شيء. لا لا، مش هذيك. طاولة تاكلها. يخوف والله يخوف. Pour le voir à côté، خايف على يدي انا والله، يجب يغلط trop. Par contre بديت نتسكر، c'est bon. حق. الحمد لله، enfin. لا، اليوم باش نعرف les limites نتاعي، expérience نعرف les limites نتاعي. ايش انا من بعد ندخل césarienne. انا قدي باكو او باكو ونص. شبعت، c'est bon, officiellement شبعت. متخيل كان سيف يعمل جري، يهضم اللي كليه، يعاود يطلع ياكل سبعة اخرين. الروندة الثانية. سمك، شوفوا شوف. اسمع صوتك ماشي يخشين كل ما اي bien sûr. اسمع، لا مش عصر الحقيقه، الرونده الثانية تو، ما الرونده الثانية. قلت له باش يمشي يعمل جريه ويرجع هضم. حلك ال ceinture. لا معليش، مازال. عندهم شنو حل ال ceinture؟ débloquer عنده. super pouvoir. عنده extension اخرى. قلبي باكو. باكو كعب واربع كعبات. انا déjà ما عادش باش ناكل نوجيتس 3 سنين اخرين. لا برجلي c'est sans appel، حتى لو كان انا نكمل هذوما ما نخلطوش عليك، impossible. استنى، واحد اثنين ثلاثة، انتم بينكم ثلاثة سارة. فهمت، تحبوا تعيطوا للشيف يعاونكم؟ الشيف ماضي راهو ظرفي. هيثم عندي خنفوس يجم يحارب. اسمع، انا عندي فكرة نعملوها série هذي، معناتها انت توا tu détiens le titre، كل مرة نجيبوا invité لازم يربحك، وانا نعاونوا باللي نجم. برجولية هيثم رفرافي. Tu lances le défi لهيثم. انت هيثم رفرافي من بعدي وشرفنا خنافس، معشر خنافس عندنا spécialité، واحد شعب، واحد ياكل، واحد ما نعرفش لقيتهم شاطرين. انا فاهمهم راهو يضحك عليهم من غير ما تقولهم. واحد spécialité بتاعه، وانا عندي spécialité ما تصورش، ما تهبطش على اليوتيوب. بارك الله على خويا مين ياكل. لا لا، هذا dessert. انا تو حكيت شرف. شوف، هي مازالت كعبه، خلينا نسكر الستة واضحة. علاش 4:30 و4:30؟ 6 واضحة كعبة ولا لا مش ولا كي نكمل هذيك. انا ماذا بيا نعمل combo نتاع اربعة اللي هكا زي. والله حتى باش نعمل فاصل حبي اربعة برشا، ثلاثة باش نعمل برجر. برجر. donc تحط هكا بايك تجيوني، تحط كعبه هكا. اسمع، اعمل بال étape. Justement. زيد quatrième étape. عارف لما كي تكتبهم ça sert à rien، ما عملتش combo. ما تحط شيء، لازمك الكل تزرط. الساعة فهمت بلي ال mécanisme اللي عندي مش هو بيد اللي عنده هذا. انا نتاع requin blanc mécanisme. boutonnière انت عندك. انا راني oui، اللي شبع شبع برجولية. ليلك هاو. شرفي. عمر تفهم اللي شبع من صوته، تفهم معناها ال degré نتاع الشبع. انا شبعت برشا بلايص اخرين اما. Salut tout le monde، عمر خليفة. لا اللي فات اللي شارجيته معناها كي كليت اللينكات هذوما الكل خلطت ال niveau نتاعك معناها، فهمني؟ اي jeune entrepreneur، oui voilà. جاب ربي غنيت قبل ما نبدا. هاشتاج سايب نوجيتس، ما عادش سايب الليل. هاشتاج سيبنا ناكلوا معاك. مالك قاعد تتوفى انت راك توا. ميك حسب وين. اي. انا حتى ثلاثة وحيد ما نجمش نكملهم. والله انا نحس في روحي نشرف، جاب ربي مالك موجود بحذايا اليوم. C'est bon donc. انا ثلاثة انا ونشرف، سامحني نعتذر، معناها ما عادش نجم. انا كعبه هذه بقات فيها ثلاثة برجولية نجموا. لا لا ما نجموش. باهي ما نجموش. بالباكو. برجولية اسمع، والله عرفتك اللي من قلت انا نوصل ناكل زوز ثلاثة. والله غالب، voilà désolé. Voilà donc يظهر لي sans appel. Donc الواحد يهز قداش خلى من باكو. أربعة. قداش خلى؟ ما تهزوش. تهزوا معاك؟ برجولية هذه بقاو فيها ثلاثة. لا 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 لا. OK. Oui جيبها لي شوي. وري الهزيمة نتاعك. برجولية أنا خليت أربعة. أربعة. Oui. أنا خليت زاد واحد. أنا فرحان إني مش نتكلم. نخليهم لل challenge الجاي ذوم. عليه عم يقتلنا معناها. أنا نوجيتس بالحق توا officiellement. اكتفاء ذاتي معناها. ما عادش ناكل نوجيتس، ما عادش مازلت تاكل نوجيتس. انا justement باش نكمل ناكل وكهو، ما يهمش نوجيتس تمساح ما يهمش. نحب نقول لكم que c'est impressionnant de le voir manger والله. راني بالحق جاي برشا مرات نقعد ناكل مع بنتي، اول مرة ناكل معاه. اسمع هذا هاكا épisode بالحق قسنا بيه ال température، معناها فهمنا كل واحد les limites نتاعو. عرفنا قداش ال seuil نتاعو. باش نردوها série هذا، ديما فما challenge باش يجي donc contre سيف، انا ما نعرفش يضرب باش نجي نصفق ولا مانيش. تعاون ال challenge. تلقاو الحكاية، تلقى rôle نروح شنو نعمل. وانتم كان تفرجوا فينا قولوا لنا est-ce que vous voyez dans ma peau, dans la peau de Omar ou bien dans مالك. OK، donc j'espère عجبكم l'épisode. عمر، وين نجموا نلقاوك؟ انستغرام، فيسبوك؟ Bien sûr، bon، في les réseaux sociaux تسمى جديد شويه، mais bon، موجود sur ma chaîne. Chaîne يوتيوب، donc تنحطوها في ال description. Chaîne يوتيوب تلقاوها لوطا. انستغرام كيف كيف، تمشيو تابونيو في ال chaîne نتاعو، يعمل contenu مزيان على الاخر، donc ابونيو لل chaîne كان ماكمش abonnés. بالنسبة اللي قعد باش بالنسبة اللي قعد توا باش نفرقوه على l'équipe الكل، حتى شيء ماكش يطلع، bien sûr. نفرقوا على l'équipe.